حتى قبل أن يعلن فصل الصيف عن رحيله، ونودع معه الجفاف الذي حفر اسمه بين مجموعة كبيرة من الأزمات التي ضربت العالم هذا العام. حل فصل الشتاء مبكرا، وهو يجر خلفه كوارث عديدة. في كندا وأمريكا إعصار فيونا التاريخي يضرب ولا يبالي، وتحضيرات جماعية في كاليفورنيا وكوبا لاستقبال إعصار إيان. وفي اليابان عانى الناس قبل أيام من إعصار نانماندول الأسوأ منذ عقود، وقبلها كانت فيضانات باكستان، وهي أسوأ كارثة لهذا العام حتى اللحظة، فقد تأثر بها أكثر من 33 مليون باكستاني. بين صيف جاف وحار حرم الناس من المياه، وبين شتاء قارس وقاس سيقتل الناس بالمياه التي حرموا منها في الصيف. إليك سيناريو مأساوي سيعيشه الكوكب في الأشهر القادمة، ونبدأ من حيث بدأ كل شيء، من ندرة المياه إلى الغرق فيها. لكن قبل أن نتابع، ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. الجفاف التاريخي. شهدت أوروبا وأجزاء من الصين درجات حرارة قصوى هذا الصيف، وعرضت ظروف الجفاف في إفريقيا الملايين لخطر المجاعة. ولا يزال الغرب الأمريكي يشهد نقصا مستمرا في هطول الأمطار. وفي أوروبا قد يكون الجفاف هذا الصيف هو الأسوأ الذي شهدته القارة منذ 500 عام. ففي ذروة موجة الجفاف في أواخر أغسطس عانت نصف أوروبا من نقص رطوبة التربة، وأثرت ظروف الجفاف هذا العام على الزراعة والنقل وتوليد الطاقة، حيث انخفض نهر الراين، وهو النهر الذي يتم الاعتماد عليه كطريق للشحن، إلى مستويات منخفضة للغاية، مما تسبب في اضطرابات بالشحن. كما انخفض مستوى المياه في نهر الدانوب، وهو ثاني أطول أنهار أوروبا، حتى أصبح خارج الخدمة لناحية الشحن المائي. ويعتبر قطاع الشحن المائي هاما لأوروبا، حيث يساهم بنحو 80 مليار دولار في الاقتصاد الأوروبي. وعانت إيطاليا أيضا من جفاف حاد أدى لخسارتها مليارات الدولارات في قطاع الزراعة بعد جفاف معظم أنهارها. أما إنجلترا فقد أعلنت الجفاف رسميا، وأعلنت حالة الطوارئ في مناطق عدة. فرنسا هي الأخرى اضطرت لتوقيف معظم مفاعلاتها النووية، وذلك بسبب ارتفاع حرارة مياه الأنهار، مما تسبب بأزمة طاقة كبرى. وشهدت الصين فترة طويلة من درجات الحرارة المرتفعة التي استمرت لأكثر من شهرين، وهي الفترة الأطول منذ الستينيات وفقا لإدارة الأرصاد الجوية الصينية. أدت درجات الحرارة الشديدة والافتقار الشديد لسقوط الأمطار إلى تقلص نهر اليانغتسي أكبر أنهار الصين، وشهدت البلاد جفاف 66 نهرا، بالإضافة إلى تقلص مساحة بحيرة بويانغ أكبر بحيرة في الصين. كما دفعت ظروف الجفاف في شرق إثيوبيا وشمال كينيا والصومال الأمم المتحدة إلى التحذير من احتمال تعرض حوالي 22 مليون شخص لخطر المجاعة. لا يوجد سبب واحد لحدوث هذا الجفاف الذي ضرب العالم، ففي كثير من الحالات يكون الجفاف عبارة عن مزيج من قلة هطول الأمطار بشكل خاص وارتفاع درجات الحرارة. فعندما ترتفع درجات الحرارة يتبخر الماء بسرعة أكبر. لكن الصيف الحاد لن يستمر للأبد، ولا بد له أن ينقضي ليترك مكانه للشتاء القارس الذي أعلن عن وصوله حتى قبل أن يصل بمجموعة من الكوارث. فيضانات باكستان. تسببت الأمطار الموسمية التي هطلت بغزارة على باكستان، بالإضافة إلى ذوبان الأنهار الجليدية، بحدوث فيضانات كارثية غمرت ثلث مساحة باكستان. أثرت على 160 مقاطعة في البلاد، وجرى إعلان 80 منطقة كمناطق كارثة. وتضرر من تلك الفيضانات أكثر من 33 مليون شخص، وهناك نحو 6 ملايين إنسان بحاجة ماسة إلى المساعدات. كما تضرر أكثر من 2,000,000 منزل، ودمر 765 ألفا منها بالكامل، في حين تم تسجيل أكثر من 1500 حالة وفاة. وهناك احتمال نزوح حوالي 7,600,000 شخص بسبب الأمطار الغزيرة والفيضانات. وبحسب ما ورد،
يتم استخدام أكثر من 5500 مدرسة سليمة لإيواء النازحين، كما لحقت أضرار جزئية أو دمر أكثر من 370 جسرا، بالإضافة إلى خروج العديد من الطرق عن الخدمة. ووصف الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريش من أن جنوب آسيا هي واحدة من النقاط الساخنة لأزمة المناخ في العالم، حيث يزيد احتمال وفاة الناس فيها بسبب تأثيرات المناخ بمقدار 15 مرة. وعلى الرغم من أن باكستان تساهم بأقل من 1% من انبعاثات الكربون العالمية، إلا أن نصيبها من الآثار الكارثية لتغير المناخ ضخم. وقبل أيام قدم البنك الدولي ملياري دولار لباكستان لمواجهة آثار الفيضانات الكارثية. إعصار نانماندول. أسفر إعصار نانماندول، وهو أحد أكبر العواصف التي تضرب اليابان منذ سنوات، عن مقتل شخصين على الأقل وإصابة أكثر من 90 شخص، وتسبب في رياح عاتية وهطول أمطار بنسبة قياسية على غرب البلاد، بالإضافة لانهيارات أرضية عدة، مما تسبب في تعطل النقل وأجبر المصانع على التوقف عن العمل. وأظهرت لقطات مصورة أن نهرا في محافظة مايازاكي في كويوشو فاض، مما أدى إلى إغراق الحقول والطرق. كما تسبب الإعصار بانقطاع الكهرباء عن نحو 340 ألف منزل، وتوقفت السكك الحديدية عن العمل، بينما ألغت شركات الخطوط الجوية اليابانية حوالي 800 رحلة. وطلبت السلطات من 9 ملايين شخص إخلاء منازلهم، مع توقعات بأن يكون هذا العام عام نشط بالأعاصير المدمرة بسبب التغير المناخي. إعصار فيونا. تعد الأعاصير الشديدة في كندا شبه نادرة، حيث تفقد العواصف طاقتها بمجرد أن تضرب المياه الباردة في الشمال. لذلك فإن إعصار فيونا الذي شهدته البلاد مؤخرا هو نادر الحدوث. وقد أثرت العاصفة على 3 مقاطعات في كندا، التي شهدت أمطارا غزيرة ورياحا وصلت سرعتها إلى 160 كيلومترا في الساعة، أدت إلى قطع الأشجار وخطوط الكهرباء، وجرفت المنازل إلى البحر، حيث قطعت الكهرباء عن مئات الآلاف، وقد يستغرق الأمر أياما لاستعادتها. وقبل أيام أيضا انقطعت الكهرباء عن دولة كوبا بالكامل بعدما انهارت شبكة الكهرباء، وذلك بعد أن اجتاح إعصار إيان البلاد، لتعلن ولاية فلوريدا الأمريكية حالة الطوارئ، وحثت ملايين السكان لمغادرة منازلهم، وذلك تأهبا لوصول إعصار إيان إليها بعد أن ضرب كوبا. أما فيتنام فقد أجلت نحو 800 ألف شخص استعدادا لاستقبال الإعصار نورو، وفرضت حظر تجوال في العديد من المدن. يزيد تغير المناخ من مخاطر الأعاصير والفيضانات في جميع أنحاء العالم، وتشير التقديرات إلى أن 1,470,000,000 شخص على مستوى العالم معرضون بشكل مباشر لخطر الفيضانات الشديدة، أكثر من ثلثهم أي حوالي 600 مليون شخص من الفقراء. كما تتسبب الفيضانات في أضرار تزيد عن 40 مليار دولار في جميع أنحاء العالم سنوياً. ففي أمريكا وحدها يقترب متوسط الخسائر من 8 مليارات دولار سنوياً، والتي يوجد فيها 679 مجتمعاً معرضاً لحدوث فيضانات متكررة. والآن برأيك، هل يكون طقس الشتاء القادم متطرفاً كما كان الحال مع الصيف الحاد؟ وللمزيد شاهد من هنا الدول العربية التي ستختفي عن الوجود بسبب الفيضانات.